الحرب في سوريا منعت أي شيء جميل عن سوريا أن يصل للناس، سواء في الغرب أو للعرب أيضا. كلما فتحت التلفاز أو دخلت إلى اليوتيوب أو دخلت إلى الفيسبوك أو إلى الإنستغرام ستجد الفضاعات عن سوريا فقط، حتى أن هناك الكثير من الناس لو قلت لهم فقط لفظة سوريا سيأتي تلقائيا إلى مخيلته مشهد الدمار والقتل والتهجير واللاجئين. لكن في هذا الفيديو قررت أن أسبح عكس التيار. قررت أن أعطيكم وجها آخر لسوريا، الوجه الجميل، الوجه الذي لا يعرفه الكثير من الناس، الوجه الذي لم يعد لديه أي حيز في الإعلام بتاتا. فالمهم، إذا أول مرة تشاهد فيديوهاتي لا تنسى تشترك في القناة حتى يصلك أي فيديو جديد في المستقبل إن شاء الله، وأنا أضع فيديو كل يومين. وهذا حسابي على الإنستغرام، حسابي على السناب شات. سأكون سعيد جدا بكم. فقل بسم الله ويلا ندخل في الموضوع. أول شيء، هل فكرت في يوم من الأيام لماذا سميت سوريا بسوريا؟ أو لماذا تحولت من الشام لسوريا؟ حسنا، كلمة الشام هي المقابل العربي لكلمة سوريا، فقد حدث خطأ قديم في الاسم الذي أطلقه اليونانيون على الآراميين من سكان شرقي المتوسط، وخصوصا الشام أي سوريا الحالية. فبما أن المنطقة كلها كانت تدعى الدولة الآشورية وعاصمتها نينوى، فقد أطلق اليونانيون اسم آشوريين على كل سكان الدولة الآشورية، سواء كانوا آشوريين أو آراميين أو غيرهم. ومن هنا حدث الخطأ في التسمية بين الأعراق والأجناس المختلفة التي كانت تسكن هذه المنطقة. مع الفتح الإسلامي لهذه البلاد من أجل التمييز والتفريق بين هذه الأجناس والأعراق، صارت الإشارة باللغة العربية كما يلي: استعمل اسم آشوريين على الآشوريين من دون تغيير، بينما استعمل اسم السيريان في الإشارة إلى الآراميين، علما بأن كلمة سيريان هي في الأساس كان يستعملها اليونانيون القدماء للإشارة إلى الآشوريين. لهذا فالسيريان ليسوا آشوريين، إنما هم آراميون في الأصل، وهذا خطأ تاريخي. وظل النصارى من أهل الشام بعد الفتح الإسلامي يسمون سوريين، ولذلك في العصور الإسلامية المبكرة كان السوري هو المسيحي من أهل الشام، بينما الشامي هو المسلم، ومن هنا جاء استخدام كلمة سيريان. هل تعلم أن مصر وسوريا كانتا قد اتحدتا في دولة واحدة؟ نعم، بالفعل هذا حدث. سميت الدولة الموحدة بالجمهورية العربية المتحدة، وأعلن قيامها في 22 فبراير من سنة 1958. تم توقيع ميثاق الجمهورية المتحدة بين الرئيس السوري آنذاك شكري القوتلي والمصري جمال عبد الناصر. تم اختيار عبد الناصر رئيسا لهذه الجمهورية، والقاهرة عاصمة لهذه الجمهورية المتحدة. وعام 1960 تم توحيد برلمان سوريا ومصر في مجلس الأمة بالقاهرة، وتم إلغاء جميع الوزارات الإقليمية لصالح وزارة موحدة بالقاهرة، لكن لم يكتب لهذه الجمهورية أن تستمر، فقد تم حل الوحدة في 28 سبتمبر من عام 1961، وأعلنت سوريا انفصالها عن مصر لتسمى الجمهورية العربية السورية، بينما احتفظت مصر باسم الجمهورية العربية المتحدة إلى سنة 1970. فعلا كم نحتاج إلى هذه الوحدة الآن، لكن لا حياة لمن تنادي وكل يسبح في بحره. هل تعلم أن قماش ثوب الملكة البريطانية إليزابيث الثانية جاء من أسواق دمشق؟ فحرفيو دمشق عنوان للإبداع على مر الزمان، ومن أشهر الأقمشة الفاخرة التي تنفرد دمشق بصناعتها هي الدمسكو، والذي يسمى محليا بالبروكار. ويفتخر المتحف الملكي البريطاني بعرض ثوب زفاف الملكة البريطانية إليزابيث الثانية، والذي قدم كهدية زفاف من سوريا إلى الملكة. البروكار الدمشقي أو الدمسكو في الحقيقة لا يعرف متى بدأ صناعته بالضبط، وقد أخذ شهرة عالمية أكثر من خلال ارتدائه من بعض الشخصيات المهمة، ومن أبرزها الملكة إليزابيث قبل 60 سنة، حيث طلب القصر الملكي البريطاني ثوبا من البروكار الدمشقي لزفاف الملكة. المطبخ السوري أو الشامي هو واحد من أشهر المطابخ في العالم العربي وفي العالم أيضا، حيث له مكانة عالية بين مطابخ العالم. فكل مدينة ومنطقة في سوريا إلا ولديها ما يميزها من الأطباق والأكلات، ما بين حمص وحماة ودمشق وحلب ومدن الساحل ومنطقة الجزيرة والبادية أيضا، وهذا ما جعل المطبخ السوري غني بأطباقه. ومن أشهر هذه المأكولات سأقدم لكم مثلا حلوى أم علي، التبولة، الكنافة والبقلاوة أيضا، والفلافل والشاورما. بالمناسبة الفلافل بالنسبة لي لازم أكلها مرة أو مرتين في الأسبوع، لكن الطريف في الأمر هو أن الناس هنا لا يعرفون بأن الفلافل هي سورية الأصل، والشاورما نفس الشيء موجودة في كل مكان، لكن يعني ليس كل الناس يعرفون بأن أصلها هو سوري أو شامي.
مدينة تدمر تعد من أحد المدن الأثرية والتاريخية الأقدم في العالم، فلها شهرة ومكانة حضارية وتاريخية كبيرة. كانت المدينة محط القوافل التجارية بين الشام وبلاد الرافدين، لأنها كانت تقع على طريق الحرير التجاري، وكانت المدينة تسمى بأثينا الجديدة، كما سميت أيضا بعروس الصحراء وواحة النخيل. بلاد الشام كانت كيان واحد، غير أن الاحتلال البريطاني والفرنسي قسموا هذه المنطقة وكان اسمها سوريا الكبرى، فقسمت إلى ما عليه الآن من الأردن وفلسطين وسوريا ولبنان. فتجد أن هذه الدول سوريا، لبنان، فلسطين، الأردن يعني لديهم الكثير من الأشياء المشتركة، مثلا كاللهجة والثقافة والعادات، حتى وإن كان هناك اختلاف بسيط، لكن القواسم المشتركة أكثر وأكثر. حتى الأطباق والأكلات مشتركة بينهم، لأنهم فعلا كانوا جسد واحد قبل أن يقسموا حسب كعكة سايكس-بيكو. هل تعلم أن مدينة حمص فيها ثاني أكبر مقبرة في الإسلام، وتأتي بعد البقيع في المدينة المنورة، وهي مقبرة الكثيب. فحمص مدفون في أرضها الطاهرة أكثر من 400 صحابي جليل من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. تشمل بلاد الشام حضارات قامت منذ فجر التاريخ في المنطقة الممتدة من ساحل البحر الأبيض المتوسط غربا حتى منطقة الجزيرة السورية شرقا، والتي قامت على أرضها الكثير من الحضارات كالكنعانية، الفينيقية والآرامية، إضافة إلى الحضارات التي تقاطعت وازدهرت في هذه البلاد القديمة. الشام في الإسلام لديها مكانة مرموقة وعالية جدا، فهي الأرض المباركة والأرض المقدسة. قال الله تعالى عنها في القرآن الكريم بعد بسم الله الرحمن الرحيم: سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فالأرض التي تحيط بالمسجد الأقصى كلها أرض مباركة. أرض الشام أيضا تعد مهد الرسالات ومهبط الأنبياء، وتعطرت أرضها بأقدام سيدنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب وموسى ويحيى وزكريا عليهم السلام جميعا، وفيها هبط الوحي وتنزلت الملائكة أيضا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أهل الشام: إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم، ولا تزال طائفة من أمتي منصورين لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. في الحقيقة أنا من الأشخاص المتفائلين جدا بمستقبل سوريا المشرق، وأنا أؤمن فعلا أنه بعد أي مصيبة سيأتي خير. أنا فعلا أؤمن بأن مناعة الإنسان لا تكون قوية إلا بعد تعرضه للمرض مرارا وتكرارا. أيضا الشخص لا يكون مقاومة لسم العقرب إلا بعد أن يتعرض للدغة العقرب أولا. فعلا أنا مؤمن بأن سوريا ستكون دولة كبيرة، ستكون دولة يضرب بها المثل. من يعلم، ربما تعودون إلى هذا الفيديو قريبا في أحد الأيام.